السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. دريات خبطوا اللايكات فضلا وليس امرا، وندخلوا في الموضوع. والموضوع هو انه يا اختاه السيدة جهلوا عليها مصيصه والهمهمه. علاش يا لاله تتولي ديري الاشهارات؟ تما ولاو حقا كيتصوروا حقا دوك الميكات وداك الشيء فين كيصيفطوا للناس وهذا. ولكن صاحبتي تي داك الشيء كاع ما كنتي كديري شحال هادي، عا بدات وانتي تبداي كتجهلي. ما فهمتش واش تسطيتي، واش اللي خلاتو الكرانيه غتكمليه مع هادي ولا شنو؟ صافي راه وليتي مشيه الصقعه وحق الله. وخلاو السيدة تخدم اشهارات، كتقولوا ليها حقه معكازه. ناضت السيدة كتخدم، كتخمل، كدير في الاشهارات، كتصيفط لعباد الله، كطيح وكتنوض باش تربي لكم تريكتكم طاصيلتكم. اش بغيتو دير؟ كتحاربوها حتى في داك الشويه ديال الخبز اللي ديك الدغيمه حتى هي كتحاربوها فيها. ايوا راه بزاف. اش بغيتوها تخرج للطريق؟ ولا بغيتوها تخرج تسب عدوزتها، تعرق ليها، تشبع فيها معيور، وتقول لهم شيخ يتحرش بالحق زي ما كاين الشيخ. تقول لهم كاين عندهم حتى واحد فين من راجل نقولوا راجل همهامه. سيروا خلوا السيدة، راه اصلا غير الفراق، راه الفراق راه كيأثر على المراة بزاف. راه الطلاق بحال الا قلتو داك الالم ديال الفراق ديال الموت تقريبا، فهمتوا؟ يعني خليو السيدة تخدم على راسها، ما لايقاش ليكم نتوما، ما لقتوش ليها صافي. الله يعاون العونات. شديتو الراجل عندكم، شديتوه لا عيد عيد لولدو ولا حتى شي حاجة، باقي ما كاين حتى حاجة، باقي تيشوفو طالع هابط من الدار عندك في السكن الاقتصادي مع امك شاداه عندها. ما فهمتش تفرتك في العشوشه. قلت لكم شحال امتى قلت لكم جوجو السيدة، ما قلتهاش لكم، قلت لكم جوجو السيدة. عرفتي شحال وصلت ديال حالات الطلاق دابايا؟ راه سبب في ارتفاع البيوض، اموت بيوضه سبب في الارتفاع حالات الطلاق في المغرب. جوجوها دبروا ليها واخا شي هذيك البلاصة اللي ساكنة فيها تفكي عساس، ما كاين حتى حاجة، ما كاين حتى واحد. هي بغات الحاج، عينا في الحاج. الواحد هو يطلبها كبيرة. يا والله الدريات ويكون يلقاو كيديروا لي، وزعما كون كانوا عارفين روسهم ومتاكدين من روسهم انهم غيطيروه المولاتو، قسما بالله لا خلاو ليها، واقسم غيديروا ليه كيما داروا للولد. وحق لا اله الا الله السيدة راه باقا كدق في البراوات تاع البوطوكس، ماشي باقا عاد ناضت ليهم زعما في هاد العمر، وناضت قالت لك العمر غير رقم. علاش كتقلبي يا الحاجة؟ ياك بنتك قالت لك حاجة. واخا هي دايرة عمرها قالت لها حاجة. جوجو السيدة، جوجو السيدة، جوجو السيدة، قلبوا ليها على شي واحد، دبروا ليها في شي واحد، واخا على القادوس. وماله ولا تراجل. ماشي مشكل، ماشي مشكل، راجل هو تدير باقا تدير البوطوكس وتدير الفيلر. ولا من تديرها صاحبتي. وراه دريات صغارات وما تيديروش بحال ديك المرة. راه رانيا ناضت قالت ليها ما عرفتش شنو هو، قالت ليها واش سميتو، قالت لهم لا تنفضل ما نقيسش زعما في وجهي. مرت ولدهم، مرت خوهم حتى هي قالت نفس الهضرة، ما غنقيسش في وجهي، ما غنديرش لوجهي، ما فهمتوا؟ حيت هادي ما عندها ما عرفتي ولاو عند الحناك بحال ديال ديك حنان اللي في طاليان. المهم ما علينا. وإبر النظارة راه قال لك ديما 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 إبر النظارة. فكنا دريات كنا في جوجو السيدة، جوجو السيدة بغات على القادوس راه موجود، والله تمشيو نهضروا معاه. عنده تيك توك ولا شنو عنده، انستغرام ولا فيسبوك ولا شنو عنده، المهم عنده شي حاجة والله يجي عندك ويعمر عليك ويخليك تنسي. مالا تجيبو عندها ينسيها في الدنيا وما فيها، ينسيها في الناس، تنساهم عليها، تفوت البشر. او الا قالك طلقت عرام وطرام. طلقت راجل، بنت، الله يستر، خت بنت ولدها، ولد ختها، الله يستر، ولد ختها طلقاتو مع مراتو، عندو بنت ولا ما عندو ولد. زيد عليها طلقت خوها اللي هو خال بيوطي، طلقاتو حتى هو. زيد عليها 8 سنين وهي باغا تطلق مرت ولدها مع ولدها، ولكن لحد الساعة باقا زعما واش ولا ما واش طلق واش ما طلقش، الامر بيد القضاء. ايوا نتمناو الرجوع على قبل داك الوليد، ونتمناو لخالتي هولاكو حتى هيايا يجي عندها هذا، يجي عندها سميتو على القادوس وتهلا فيه ويعيشوا في الهناء وفرحانين وسعدانين. ومالا مالك شنو المرأة قالت لك؟ العمر مجرد رقم، مجرد رقم، وتعيش الحياة السعيدة مع على القادوس. والله ما تبقى عاقلة لا على ولدها لا على حتى شي حاجة، توليها تابعه على القادوس تهتهت بيه. الصراحة قلت لكم دابا نهضروا بالمعقول، والله كنت شد ليهم الحاج زعما حق ربي لا فلتوه، حق سيدي ربي لا زقلوه. شي مريضه وتشي هاد الدري ما عندو شي حاجة وسميتو واش داروا عليه ما بانو على هاد يقول اودي. قال لك يتبرع في الطوموبيل، قالت عقل ولا باش، قالت كيتبرع في الطوموبيلات وحنايا والله جا الحاجة تبان لك راكبه شايايه ضاربه لي المنم مالا. ولكن تاع على القادوس صراحة قولوا لي الدريات على القادوس مجوج ياك الدريات ماشي مشكل، واخا يكون مجوج مالنا، الشرع عطا 4. مرت خوك انتيا ناضت كتبيع وتشري صافي، علاش نقلب 6 9 نكبر دماغي صاحبتي، واش نبقى تابعه بنادم ونلهت من وراه وتابعه صاحبتي؟ كلبه كحلة صاحبتي، اعوذ بالله صاحبتي، اعوذ بالله. وبقاي تابعه الصقا، راني تبعتي تيدير بخير، تيدير لاباس الصقا. انت شتي رانيا ها هي مشات قرات، ها هي مشات دارت مدرسه، هي ولات سميتو. ولكن الصراحة راه ما نكذبوش، راه بنادم عاوتاني اللي لاقي الدعم من سميتو، من الناس اللي دايرين به، راه ماشي هو اللي يلا تيبغي. او ما كانت كديرش، ما كانش كدير يوتيوب، كان كيصور معاهم ما يصورش معاها، راه كان مشكل، كان مشكل كبير. دابا ملي داوه ليها عرفتي راه كتقول كي ها مصيصه كتحشي ليها الهضرة بسميتو، والله وحده لداتك وداك الاغاني ديال سميتو ديال التشرميل. المهم حتى وحده ما تديك ليا ولا ما عرفت شنو داكشي. تي فين غيمشي مسكين هذاك، هو فين غيمشي، فين غيمشي؟ تي هو مشى عيط قهوة مع مو، مشيتي مرافقة معاه، مشى سميتو ما عرفت شنو هو، يا ما عندو فين يمشي اختي، ما عندو فين يجي، ما عاد عرفتي. ما يمكنش شي راجل يعيش بلا صحاب والله، وعاش بلا صحاب نري. شكون كان كيخرج وداك الشيء غيبقاو عليه الدراري وداك الشيء صحابو، وتا مالك موكلاك سبرديله، تا صاحبي امك ويلي، ماشي بنادم كيرجع الصحاب، تيرجعوا لبعضياتهم العقل. يعني راه ماشي كنهضروا على الصحاب ديال ضروري خاصهم يكونوا خايبين ولا لا، راه كاينين الصحاب المزيانين اللي غينهيوك على الغلط. هي لا، هي ما مخليهش، ما خصوش يشوف شي حاجة اللي تبين ليه زعما انه هو فيه زعما مسخوط ولا شي حاجة بحال هكايا، خلاتو يتسخط السيد. سيري كملي السيدة، شنو بغيتو تخرج للطريق؟ ها مشيتي على داكشي تكبر ليكم ولدكم اصاحبتي حلالا طيبا، صاحبتي تابعه، صاحبتي على نابا، صاحبتي شحال غتكون تربح فيه هاد الناب كاع؟ هي كدير ليه الاشهار، يعني مولات الاشهار خاصة شوية وهي خاصة شوية وشحال دايرة هاد الناب كاع؟ مليون. انت جايبه فوطات تاع القزازب وتقولي لنا حقا مسحوا بهم وجهكم. شنو مسحوا بهم اختي؟ ديريهم فوق روسكم، ديروهم في ويلي صاحبتي، دير القزازبه، دير القزازب، دير كتوضاي تتمسحي صافي سيرينا، كتنشفي المنطقة الحساسة. بهذيك الفايضه. اما صح و 5000 ريال، 5000 ريال، الله يحلنا الله ابالم. والله حتى كيديروا عندنا اورو وماشي تشينيزي، وحق الله ماشي مع هادشي، ماشي هاد الشينوا، قسما بالله. شي صاحبتي ماشي تا ديال سميتو، ماشي تا ديال الوجه، ماشي تا ديال الايدين، عاد ديال القزازب، حيت ديال الوجه هما ديال الايدين. هذاك العبار اللي وريتي نتيا ديال القزازب ديال الوجه ولا ديال الوجه بعدا راه تكون فيها، قلت لك قبيلة، تكون فيها متر و10 مترو، تكون 50 على هذا، فهمتيني، 50 60، فهمتي. تي صاحبتي هاي طوكيه، تعرفي السينيغ من الدينيغ، ما تفرقي بين الحنة ما بين الزبل العجول. جايبين لنا ديال القزازب هكا حكا، تعالوا هاكم مسحوا ديروهم فوق ريوسكم. فوطه صغيرة كيفاش غادي، راه ماشي هي ديال، راه ماشي الاشارة ديال هاد الفوطه اللي دايرة، لا واحدة اخرى الدريات. هاد الفوطه، هاد الفوطه، هاد التصويره راه ما عادش كيصيفطوا لي الدريات، والله العلي العظيم هاد البنات هما اللي تيصيفطوا ليا وصافي، وصيفطوا لي حتى هما، راه حتى هي راه مصوره المياك، اش خلاوها مصوره المياك، حيت مرت خواتها هي الصراحة دارت اشارات، دارت اشارات داكشي ديال lavage، دارت اشارات ديال سميتو مع ديال الزرابي ولا داكشي، دارت ديال ال ménage، حتى ال ménage si، ودارت اشارات لواحد قبل الوليد صاحبتي، راه الاحتياجات ديال والكرا ومصاريف صاحبتي، حكا كنعطيه 100,000، 100,000 خسرتيها حتى على راسك. ديك المرة ديك الحلوى تخاطفوا فيها، الله يستر، بحال عمركم شفتوا النعمة، كلكم كتعضوا، تخشي هذه في فمها وتخشي الاخرى في فمها، الفريز كيسيل، قالت ليها الفريزه كيسيل من الفريز فيها السيل المهبري وتتحك وتخمل وخدامه وتتصيفط، ماشي بحال الهمهامه. الساعة الهمهامه ولا حتى هي عرفتي شحال هادي ما شفنا، بغيت على الادعية وداك الشيء الايمان هاي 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 هاي. دابا راه تا غتنوض تبغي سميتو تسيق الدار، غتخنز سميتو، ملي تسيق عاد غتورينا، ما كتوريناش كيفاش كانت في سميتو تا تتسيق، ورينا قبل التسياق كي دايرة. راه قالت لك سراق الزيت، مرت خوم اللي قالت لي من الهضر، قالت لي سراق الزيت كيدير النفس وينوض يغسل لك المواعن، حيت عندها وقيله سراق الزيت عندها المواعن مكركرين. الدريات في كنا اختي صافي حدنا هاد، انا اختي حدي سميتو كتقطع ليا الهضرة، حدي كاع على كثر 12 13، لا شي لا مشيت في 12 وعارفيني راني زعما ناشطة ونشطني الموضوع. ساعة دابا ما كاين ما ينشط صاحبتي، فوطه ديال القزازب قالت لك هاكم مسحوا بها وجهكم ومسحوا بها في الكوزينة، الله يحن الله، الله يحن الله، انت فين كابره وصاحبتي بقيتي مع عدوزتك بزاف صاحبتي، ما تعلمتي منها والو الصراحة، عدوزتها حيد عليا. فوطات كل وحده فيها سميتو، قلت لك حكا تعالوا هاكو ب5000 8، واخا يكونوا فيها حتى 12 ما كتستاهلش 5000، حيت عاد ديال القزازب مسحوا بها وجهك، مسحي بها حتى وجهك.